C'est l'anniversaire تاع جوميا من 24 جوان ل 7 جويليا، تخفيضات تفوت 80% على منتجات مختلفة. تيليشارجيو l'application تاع جوميا، الدفع عند التسليم، وتقدروا تردوا المنتوج مجانا خلال 7 ايام. كونوا في الموعد يوم 23 جوان على 12 تاع الليل.